وسكنت بهي الحارة. مرحبا. وتعرفت على أطيب وأحلى وألذ بنية. ايه. وعم تحاول تحسسني إنه بحبك. عيديها أستاذ، زي ما عيديها. سليمان. يا الله. كثير آسفة، أنا بطلت أتجوز. نحن مو خاربين البلد، نحن عم نعمر البلد. سليمان رجعي رجعي مطرح ما كنتي. اخ لو فيكم ذرة ناموس لحظة واحدة ما بتخلوها عايشة بيناتنا بهالحارة. جابر الرياض شو عم تعمل؟ تقاتل هو وجمال وترك البيت ومشي. حنان هربت من البيت. حنان بالمستشفى، صوت صراخها معبي كوريدور المستشفى. هلا بقتل حالي، ببليك بجثة بنص بيتك. شكرا، أنا كثير بحاجتك. أنا عم فكر أترك هاي المصلحة ووقف شغل. تاركني مثل الكلبة تحت الشموس عم ببيع خبز، بس إذا طلقت وين بدي روح؟ ما عندي حل غير بيع البيت اللي انت ساكنه. هلا لو كان طيف هو رح يقبل أهل الحارة يصيروا بالشارع من تحت راسك وراسه؟ لك أنا قلبي عم يجاني عليه وعم يجاني علي وماني قدرانة أعمل شيء. أنت بتعرفي أنا بس شوف شيء كثير أحيان بيزبط. يا ولسباعنا بلقاع نامت ودنيانا للعفنين دامت. حبيب كانت ترجع على البيت تلاقي مرت اب عم تطوي كفان واب عم بحف عظام. ومقلع يلعن هالوجه. افتحي. اتركني يا بقول لك. الساعة الآن 6:18 بتوقيت دمشق. سوريا من دون بشار الأسد.